سلام الحباب ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم على خير؟ فيديو جديد ونهار جديد. نتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم ونبداو على بركه الله الفيديو ديالنا ديال هذا النهار. وكما كتشوفوا معايا كانت خاصني شحال من حاجه خاصني ناخذها من اسواق السلام اولا مرجان. فضلت انني نمشي لاسواق السلام نشوف واش كاين شي جديد، ولكن ما كانش شي جديد اللي هو نتوما غتشوفوا معايا الجديد ديال اسواق السلام اللي كاين دابا حاليا. بحال هاد القطاعات هادو نيت خديت منهم وحيده كانت خاصاني، دايره ب 70 درهم. الصراحه زويونه عجباتني بزاف، وغتشوفوني نيت فاش غادي ندخل الدار غادا نخدم بها. الصراحه هاد القطاعات كينفعوا. لا اللي عندي ديال ايكيا اللي شفتوها معايا شحال باش خديتها، والصراحه بقات عندي زوينه حيت محافظه عليها بداك الزيت اللي كتاخذو نيت من ايكيا. ولا هادو انا الصراحه كيعجبوني هاد القطاعات، كيجيوني يعني شان كتخدمي في النقا، دائما كوزينتك كتبقى نقيه. وكاين حتى هاد القراعي هادو اللي الثمن ديالهم راه ناقصين 50 درهم. اش غنقول لكم كجوده ما بيهاش، يعني حيت الزاج ديالهم بان ليا رقيق ما يستاهلوش داك الثمن. بالنسبه لهاد البريق هذا عجبني بزاف، الثمن ديالو داير 80 درهم. بغيت ناخذو شويه، قلت صافي بارك عليا عندي ديك لاباغاي اللي كتطلع ليا القهوه والحليب ما كاينش لاش، وهذه جاتني شويه الثمن ديالها قاصح 200 درهم. علاش؟ باش نطحنوا القهوه يا ودي ما كاين لاش. ومن الجديد ديال اسواق السلام هما هاد الكيسان هادو اللي وليتو فيما كتمشيو كتلقاوهم هادو بالباغوا. مؤخرا كنت في صاغا لقيتهم صراحه الثمن شويه زايدين على اسواق السلام. اللي عاجبينا غنصحها تاخذهم من اسواق السلام، حيت تقريبا يعني في اسواق السلام اللي دايرين فيهم ثمن زوين، يعني بلايص اللي مشيت لهم كاملين اثمنه شويه طالعه. وهنا خديت البصله. علاش خديتي البصله يا عزيزه؟ خديتها ان شاء الله باش نجففها معكم في المقلاة الهوائيه كيف ما وعدتكم انني غندير بها شحال من حاجه. واليوم ما شاء الله غنشوفوا هاد البصله واش غتصدق ولا لا. المهم النتيجه صدماتني. وكما كتشوفوا كنحاول انني نخدم بهاد الاله اليدويه. صراحه هذه عندها بزاف ديال الاستعمالات ان شاء الله غادي نشاركهم معكم. وهنا كيف ما كتشوفوا قطعتها هي شويه غليظه وانا ما خاصهاش تكون بحال هكا، غادي نرققها. انتم غتشوفوا معايا باش. وهنايا كنصاوب لوليداتي العشاء ديالهم. درت لهم جنيوحات بالمجعبه كيحماقوا على هاد الاكله هذه، ما كرهوش ياكلوها يوميا ويديوها معاهم المدرسه كتعجبهم بزاف. صافي هنايا غادي نروي على الجنيوحات من بعد ما تقلاو ليا مزيان. صافي غادي نغطي عليهم وغادي ندوز باش نوريكم البصله كيفاش رققتها. هانتوما كما كتشوفوا معايا كاين الفرق بين البصله ديال قبيله والرق ديال هذه. رققتها بهذا الموس هذا اللي نيت خديتو في هذه الاله، اولا تاخذوا الموس ديال البطاطا كترقوا به مزيان، حيت ضروري خاصها تكون رقيقه باش ما تشدش واحد الوقت كتير في هذا في النشاف ديالها. ودابا غادي نحطوا البصيله ديالنا باش تنشف، وغنديرها في هاد الشبيكه هادي باش ما نبقاش نبقى نقلب فيها. انا هي غادي تقوم بداك الدور اللي غادي نديرو انا. هذا هي اولا هذه هي الحاجه الزوينه اللي في هاد المقلاة هادي. كتبقى كتقلب الحاجه وكتحمر في دقه واحده، يعني ما كتجيكش بلاصه محمره وبلاصه لا. درتي فيها بطاطا هكاك، راكم شفتوني فاش جربت فيها البطاطا وبزاف اللي سولوني عليها واش عزيزه تقرمشات. تقرمشات، وانا غنوريكم الطريقه ان شاء الله باش تقرمشوا فيها هكا البطاطا. كما كتشوفوا هي كتقلب. بالنسبه لدرجه الحراره درت اقل. علاش؟ باش نحافظوا على القيمه الغذائيه ديال هاد البصله اولا الثومه اولا الفلفله اولا الفواكه الا بغينا نجفوهم. يعني باش نحافظوا على القيمه الغذائيه ديالهم ضروري ديروا اقل درجه ديال الحراره. وبالنسبه للمده اللي حصلت بها على النتيجه اللي غتشوفوها معايا ان شاء الله، دات ليا 3 ديال السوايع. اما بالنسبه للضو ما تخافوش منه، حيت دايرين اقل درجه ديال الحراره. ودابا مده ديال شهر وانا خدامه بهاد الاله هذه. الكونسوماسيون ديال الضوء عاديه، ما كتكونسوميش بزاف. ما تخافوش حيت كيجيوني هاد الاسئله، قلت لهم بلاتي تنخلص هاد الشهر ونقول لكم ساعه الحمد لله بخير. وهنا كيف ما كتشوفوا معايا صافي رويت على لي باط اللي درتهم للوليدات. صراحه ما نعرفش لكم هادو كيجيو لذاذ بزاف. هذيك السمينه يا اختي وزعفران شعره والبصيله والثومه والقزبر ومعدنوس. صراحه انا كنحماق على وليداتي كثار وكثار. صافي دابا غادي نعطيهم يتعشاو ونتعشاو حتى حنايا ونرجع معكم باش نشوفوا البصيله ديالنا النتيجه ديالها كيفاش دايره.
سمعتوا ليا القرمشه كيفاش دايره، وفي نفس الوقت قلت لكم اختي راها خطيره بهذاك اللايك، وما تنساونيش انا من لي لايك بما انني نيت حتى انا تفكرتو هنايا في هذه اللقطه، والبارطاج مع الاهل والاصدقاء كيف ما العاده، والاشتراك في القناه باش يوصلكم كل ما هو جديد ديالي، وان شاء الله جايين فيديوهات اللي في المستوى. نتمنى منكم غير التشجيع باش هكا نبقى معكم دائما ان شاء الله بحول الله. غنخليها حتى الصباح ان شاء الله، وعاد غادي نطحنها معكم. وهذا الغد كيف ما كتشوفوا معايا رجعتها في الشبيكه. علاش؟ حيت صبحات ليا واحد شويه فحالها ما بقاتش مقرمشه، شعلت عليها واحد 10 ديال الدقائق بالحساب صافي رجعات كيف ما كانت في الاول مقرمشه وكلشي. دابا ما بقى ليا الا نطحنها. غنقول لكم الحباب والله العالي العظيم الا اللي كناخذوهم من على برا، يا ربي تسمح لي، راه ماشي بصله مجففه وماشي توم مجفف، انا صوبتهم في الدار وانتم راكم صوبتوهم مورايا، سيرتو الثوم مجفف صوبتوهم مورايا بنفس الطريقه اللي درتها معكم في الفران، وشفتوا الفرق. يعني ما كاينش اللي ما كيقولش يا عزيزه والله حتى عندك الحق، راه ما عرفناش داكشي اشنا هو اللي كنا كناخذوه على برا. حتى هاد البصله هادي غادي تجربوها يا في الفران عندكم يا في المقلاة الهوائيه، وغتشوفوا الجهد ديالها خطير. يعني غير واحد شويه منها غادي يبان لكم الفرق بين اللي صوبتوها في الدار واللي خديتوهم على برا. وهذا هو التوم مجفف اللي صوبتو معكم في رمضان الحباب، بحكم اولا من كثره ما هو مجهد، يعني كندير منه غير راس المعلقه. وشوفوا كيفاش باقي، ما كاينش القضيه ديال انه سراد ولا هذا، حيت نشفناه في درجه الحراره اللي هي مناسبه ليه، وفي نفس الوقت بقى يعني معنا مزيان. وانا كننظفها في نفس الوقت غادي نجاوب على الناس اللي كيسولوني كيفاش كتغسليها، وفي نفس الوقت غادي نعطيكم رايي الصريح فيها مادام دوزت عندي شهر، وهاد الشهر درت فيها شحال من حويجه، وبكل صراحه جاوبتكم. يعني الفيديوهات اللي قبل الحاجه اللي كتصدق فيها راه كنقول لكم كتصدق، والحاجه اللي ما كتصدقش راه ما كتصدقش. لحد الساعه حاجه وحده اللي ما صدقاتش ليا فيها، وبزاف الحباب اللي قالوا لي عزه غير ما عرفتيش الطريقه كيفاش تصاوبي بها هذاك الدجاج. ان شاء الله غادي نعاودو باش نعطيكم يعني رايي الصريح فيها، باش هكا ما نكونش ظلمتها. حيت الناس اللي عندهم هاد المقلاة الهوائيه هما اللي قالوا لي راه كتصرع هاد الدجاج هذا اللي درتي. داكشي علاش باش ما نحكمش عليها يعني حكم مسبق، نقدر انا نكون درت فيها زعما شي حاجه يعني ما عرفتش ليها، غادي نعاودها ان شاء الله باش هكا ما نكونش ظلمتها. بالنسبه للطريقه ديال التنظيف ديالها سهله، والبرودوي اللي شفتوه معايا دابا واللي شنقول لكم لقى في التعاليق واحد بزاف الناس اللي كيقلبوا عليه من الاخر لقيتو في كارفور الحباب. هذا راه الصراحه راه رحمه وواعر بزاف، وغتشوفونيش غادي ندير به معاكم. وسيرتو واحد الحاجه اللي كتعاني منها كل هما الحوايج البيضين، عرفتوا كيفاش مهم غادي تشوفوا معايا في الفيديوهات الجايه المايع دوك اللي خطيرين، غتشوفوا معايا بهذا البرودوي هذا شنو كيدير. بالنسبه لبزاف الناس كيقولوا لي ثاني البرودويات عزه كديريهم بزاف وراهم واعرين على الصحه ديالكم. انا يدي على يدكم ومتفقه معكم مليار في المية. غا هو الحباب بالنسبه لي برودوي كاملين اللي كنبارطاجيهم معكم واللي كتمشيو تاخذوهم وكتجربوهم واش كيديروا لكم شي حاجه صحتكم ولا كتكون فيهم الريحه مجهده نهائيا. يعني انا غنخاف على صحتي بزاف بزاف، ما يمكنش ليا الريسكي بها، وانا عندي وليداتي صغار ومازال محتاجين ليا. كونوا على يقين راه ما كنديرش لي برودوي اللي كيكونوا يعني فيهم الريحه اللي غتاثر لي على الصحه ديالي او لا على الدين ديالي. يعني كونوا مهنيين من هذه القضيه هذه. ودابا جيت لافيسيل حيت الفلتر ولا حالته دابا سيمانه ما غسلتوش. يعني راكم عارفين ملي كيتراكم فيه هذا الشيء هذا، واخا راه كنشلو هكا المعينات قبل ما كنديروهم فيها، مي كيبقاو بعض الحويجات اللي كيدوزوا لهذا الفلتر هذا وكيديروا لنا الريحه. وفي نفس الوقت غادي نزيدها الملحه، ماشي غنزيدها راه صافي تقادات لها الملحه، خاصني نديرها فيها. وغنشارك معكم الطريقه ديال التنظيف ديال لافيسيل بحق ماشي الطريقه اللي كنت شاركتها معكم ما هي مره ما هي جوج، طريقه اللي هي بدون مجهود ولا تعب، ولا هي هذيك مجهود ولا تعب هي هذيك. يعني ما غاديش تضيعي فيها الوقت، غتخليها هي تنظف راسها براسها. برودوي اللي هو الثمن ديالو بسيط وموجود في لي غروند سورفاس بحال مرجان وكارفور، في غتلقاي هذا البرودوي هذا اللي غنشاركو معاك غادي ديريه وهو غادي يقوم بالدور اللي غديريه نتيا.
بالنسبه للبرودوي هو هذا ديال كازينو. علاش قلت لكم مرجان ولا كارفور؟ حيت هي اللي كتجيب هاد لي برودوي هادو ديال كازينو. اما اسواق السلام غتلقاو فيهم ماركات وحده اخرين. بحكم انني دابا مده وانا كنستعمل هذا، داكشي علاش شكرت لكم هذا. شي برودوي واحد اخر ما عرفتش واش غيدير نفس النتيجه ولا لا. بالنسبه للطريقه ديال الاستعمال ديالو ساهله، كيف ما كتشوفوا ملي كتحلوه كتقلبوه، هو راه ما غادي يهبط لكم منه والو حيت مسدود بالشمال. صافي حتى كتخدم عاده هو كيتحل وكيقوم بالدور ديالو، كينيطوي لا فيسيل من داكشي. واحد الريحه يا سلام، يعني كترجع بحاله جديده. وحتى المعينات ملي كتحطيهم فيها يعني من موراه من بعد ما كتجدي الملحه وكتديري هاد الغسله هادي لا فيسيل، راه كتخرج لك الماعن يا سلام. وما تنساوش هاد البليصه هادي عافاكم، حيت حتى هادي راه كيتجمعوا فيها حويجات اللي خايبين وفي نفس الوقت كيديروا الريحه الا ما كانش يعني الانسان الا كان كيميك عليها اولا ما كيشوفهاش. انت راه فيما كتحلي الباب ديالك راه كتبان هاد البليصه، دائما تمسح وتبقى على نظافه. اما بالنسبه باش كنلمعها وكتبقى دائما بحال جديده عندكم، هي والثلاجه، ماكينه ديال الصابون، باركي، بيبان، سداده، دائما كيجيوني هاد الاسئله باش كتلمعي البلاكارات ديال الكوزينه. باش كتلمعي كنلمع بملمع ديال الزاج وكيبقاو مزيانين. هنا كيف ما شفتوني اختاريت البروغرام 2 حيت هو اللي فيه 65 درجه ديال الحراره. وغادا نخليها دابا تغسل. وها علاش وليت كنسهل على راسي الخدمه بزاف. يعني لقيت شي برودوي غادي يدير الدور اللي غنديرو انايا وغنبذل المجهود، كنقول اللهم داك البرودوي كون بقيت كنغسل فيها ما كاينش غادا نمشي وندير دوا شعري وندوش ونرتاح وعاد نجي نكافئ راسي بهاد العشيوه وفي نفس الوقت غدا لوليداتي. المهم الحباب كما كتشوفوا معايا طريقه سهله بهاد لي طوست هادو اللي غتشوفوهم معايا وكيجيو لذاذ. خديت واحد الكميه ديال طوماط سوريز مع كركوبه ديال الثومه مع جوج عويدات ديال هذا اليازير والزعيطه. صافي وغادي نحطهم في الفران في درجه الحراره اللي هي 200 وغنشعل عليهم الفوق والتحت مده ديال 30 دقيقه. صافي وغادا نجي في حالاتي لهنايا للدوش حيت خليتهم مورايا. علاش غنشارك معكم هذه اللقطه؟ غير نرضي واحد المتتبعه اللي دائما تقول يا عزيزه شاركي معايا الزليج ديالك حيت عندي فحال وماط باش كتغسلي. كنغسلو حبيبتي بهذا البرودوي هذا ديال اوني اللي متعدد الاستعمالات وريحته زوينه، واللي مريضه بالنقا واللي عزيزه عليها النقا تستعمل هذا البرودوي هذا. وها هي الطوماط سوريز ديالنا والثومه وجدات مع الزيت البلديه. نسيت ما قلتهاش لكم، يعني تحاولوا ديروا زيت الكميه زيت البلديه عفوا بواحد الكميه اللي تغطي لكم ديك الطوماط سوريز. حيت علاش كنحتفظوا بها هكا في الثلاجه، والوقت اللي كنبغيو هكا لي طوست نديرهم يا اما في الصباح ولا الغداء ولا كيف ما غتشوفوا معايا الفكره اللي غنديرها لوليداتي المدرسه. يعني كتبقاو كتاخذوا من البوكال ديالكم. بالحق البوكال ضروري يكون معقم من قبل باش هكا يعني ديروا فيه واحد الحاجه وتبقى معكم مده طويله. صافي وكتغطيو بزويته بلديه اللي طابت فيها هذيك طوماط سوريز والثومه، وكتحطوا هذيك الزعيطره واليازير. صافي وغطيو عليه وخليوه في الثلاجه. دابا النيت انا غادا نستعملو. غادي ندوز نحمر الطوست ديالي في مقيله مع شويه ديال زويته بلديه، وغادي تشوفوا الطريقه اللي غادي نخدم بها هاد لي طوست. ما نعاودش لكم شحال كيجيو لذاذ. قررت انني نكافئ راسي بحكم ان كيف ما قلت لكم ضربت تماره، علاش لا ما نتعشاش بهم وفي نفس الوقت كيف ما قلت نديرهم لوليداتي للغدا.
هنا خديت حبة ديال لافوكا قطعتها لشرائح اللي هي رقيقة. بالنسبة لافوكا اللي غتشوفوها معايا كتبقى اختيارية، الا كنتو بغيتو ديروها ديروها، ما بغيتوش يمكن لكم تاخدو غير الطوست ديالكم ودهنوه بهاد الثومه وطوماط سوريز وزويته بلديه كيجيو ولداد. اما الا زدتو عليهم هاد الاضافات غادي يزيدو يلدادو، ولكن كيف ما غنعاود نقولها اختياريين. لا هاد الصوص اللي غتشوفوا المقادير ديالها اللي هي صوص بيستو، اولا ديروهم غير بنفس الطريقه اللي كشفتوها معايا دابا، غير الثومه وديروا فوق منهم هاد الطوماط سوريج وديك الزويته بلديه اللي طالقه فيها الزعيطره واليازير كتجي لذيذه. بالنسبه لهاد الصوص بيستو ها هما المقادير قدامكم. طريقه كتاخذوا الكاجو كطحنوه مع جبن بارميزون وكديروا معاه شويه ديال الثومه والملح والبزار وكطحنوه مزيان داكشي، وعاد كتزيدوا عليه زويته بلديه. الثومه حتى هي كلشي كيتطحن صافي، كتخلطوا في الاخر بزويته بلديه وكتميكسيو كلشي، وها هي كتكون عندكم صوص بيستو اللي هي هاد الخضره اللي درت صافي. وكتحطوا لافوكا ديك اللي قطعناها كتقادوها هكا على الطوست ديالكم، ديروا فوق منها ديك طوماط سوريز ما نعاودش ليكم وديك الثومه كيجيو لذاد لذاد وصحيين. اما بالنسبه لوليداتي كيف ما شفتوا درت لهم صوص بيستو ودرت لهم طوماط اللي عسلناها مع بعضياتنا مع الثومه والزعتر والزعتره واليازير صافي، ودرت لهم الطون. بالنسبه للفرomاج ما بقاش عندي الفرماج الاحمر، درت لهم غير هذا الفرomاج هذا ديال الساندويشات، وزدتهم من الفوق شويه ديال الموتزاريلا. غتشوفوا واحد يعني مديور ليه الفرماج والاخر لا، حيت وائل ما عندوش مع الفرomاج، داكشي علاش كندير غير الزياد. وزدت شويه الفلفله الوان من الفوق صافي، وغادي نخليهم حتى للغد ان شاء الله بحول الله نطيبهم ليهم مع هكا شويه ديال لي فخوي. والله يجعل البركه. كانت هذه هي الفكره ديالي ديال اليوم ديال لانش بوكس، كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. وتنتوما علاش لا ما تكافئوش راسكم بهاد لي طوست هادو، الصراحه عمليين فوق القياس هكا الغداء العشاء وسط النهار. يعني الا كنتي بغيتي تاكلي شي حاجه اللي صحيه ما كاين ما احسن منها. وحتى لهنا غنقول لكم فيديو ديالي وصل النهايه ديالو، كنتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم ونال الاستحسان ديالكم. مع فيديو جديد الحباب، مع السلامه.